ذن العجاف اللي قال. يقول ذن العجاف اللي قال يوسف عليه يتفرزن الكواك والدون بيه. الله، حط يمنته بيمناي. نعم. ومد يسرته يبوق. الله. ليش انا ملحي يصير ماصخ بالحلوق. الله الله. قلت له مثلك دخت بسنين يوسف هذني وهم حرت بالكواك والدون كني. الله. الله يخليك. يقول حيهم صحت لك راح يتششف الحال، الحق قبل لا اصير مضحك للانذال. الله. حيهم بعد ما صيح لوهد بالحزام، شي ما بقت يا حيف للحيهم. الله الله الله. إن بقت موش بالليل. الضحى العالي وبعين اشوف انذال ترعى بحلال. نعم. شايف زليخة شلون دوهنها يوسف. هيك انا حال عليك بس ما اسولف. يقول جرب صديقك يوم غثه بحكايه. الله، شوفه. شوف ابو الزلم.